المهم غادي نشرب ميها، mais غنعاود لكم. فايقه جالسة كنهضر مع الدار، المهم نعست مزيان الحمد لله، وزعما كنهضر مع الدار وانا قطعت l'appel وانا was like انا normalement في اوتيل، هذا منين جات الغبره؟ انا عندي حساسية من الغبره، اللي ما عارفش حساسية من القطط، ولكن انا عندي قطة ما كان كيطرى لي والو. دابا هي عندي من شهر 11 حتى شهر 3 all good. دابا فايقه في اوتيل كنقول علاش جاتني هذه الحساسية مجهده؟ يعني منين غادا تجي؟ منين هادشي كامل؟ وهي تجيني لحظة استيعاب، لحظة استيعاب فاطمه، لحظة استيعاب، yes، لحظة استيعاب. انا في مسقط الحساسية وال pollen. ما نسيت شي حاجه، نزيد ال chargeur، ما لويت ال chargeur وما هزيتوش. ADHD Pro Max. وعندي papier، يلا نساليكم معايا في هاد البلاصة الزوينه. خديت la carte، yes، okay، باب مسدود، شي زوين. نساليكم معايا فراسكم، انا ما عارفاش فين جات ال room، ما عرفتش الوجه ولا ما كان. This is my face. صافي فاطمه، تقبل داكشي ديال التصالح مع الناس. توجي كاينه غا ترطيب، بغيت دير مرطب الشفاه كاين، ما بقاش عاد نقلب عليه. خاصة اللبس يكونوا مرطبين. Wow، I'm in love. هاد البلاصة بقى غنصور لكم بحال هكا. I'm in love. غنبقى بلا فطور باش نصور لكم. من المهم هذا هو وجهي بحال هكا، كنحس وجهي فرحان اكثر من التخربيق. غندير quick تصوير بال format الاخر ونرجع معكم نساليكم في الطريق. الله على هادشي جميل. المشكلة الفطور في ال restaurant في الداخل، يعني خصنا نضرب الطريق. هاد البلاصة عزيزتي بحال ال camping، فهمون، جات غير في الخلا، ولكن ال restaurant itself ناري. ما تقولش ليا ما عنديش منين نخرج، please no. انا صحاب لي ما بغيتش ندوز من الطريق ديال الطوموبيلات، صحاب لي عندي منين نقطع ساعات. You know what's up؟ ناري ما غاداش نرجع. شريت هاد ال souvenirs. شنو كيصوروا بحال هكا؟ غالبا غتكون ال qualité احسن بحال هكا. شنو اللي كنصور بحال هكا؟ ولكن it's weird ما نشوفش راسي. Almendra española، واعر واعر. Rico marhaban. Hello, you wanna try? You can try. واعر، thank you. Pan español. دخلت بالزربه البريمور، عشان برشلونة كيعرف في اسبانيا عارفين بريمور. تقادت لي my Korean sun cream ولا قربت تقاده، ولكن ديك المرة في برشلونة بانت لي في بريمور ولاو كيبيعوها. Anyways ما لقيتش centella، البنت اللي هنايا كدير هادي واقترحتهم عليا، so I'm gonna try this one، واللي بغى نعطيكم ال feedback. هذه ننصح بها لان جربتها وناضيه، وقالت لي حتى هذه زوين. جينا ال buffet libre. نعطيكم فكره، انا ها le plat ديالي خربقت فيه شوية باش ما نبقاش نوضو عاودو. داك الروز لانه ما فيه حتى خربيقه. الحوت هنا كاين اللحوم، شكيت كاين الدجاج، الخضرة خضرة تقريبا، تبارك الله ما شاء الله. شوف شوف، خرجت النص ديالها وباقي تما. بغيتش نصور الناس هنايا كبير. Got some ice cream. هاد الجوز الجميل الجميل هذا كيشبه ال pack ديال السيتاديلا في برشلونة، mais هذا شوية زايد نغزه، شوية زايد نغزه بزاف. So yeah. كاين واحد الاخ بحال هكا ديال سيتاديلا، نفس الفكرة mais هذا الحجم الكبير. Hello، ظلم الحال. كنت باغا نخرج moments before، واحد الوقيته قبل شوية كان باقي الضو كيبان، دابا انا درت الفلاش، ويلي ويلي لا حاله كتبان. المهم هذا ال bocadillo د الكالامار المدريدي. باينة فيه برد. I'm gonna try it. الريحة الصراحة خطيره، باش يلاه تصايب وتا دابا باقا الريحة زوينة وباقا فيه الحرارة طالعه. So yeah، هذا هو ال bocadillos. جلسه خطيره، جلسه خطيره. So انا غنعض اول عضه. بسم الله. عضه كبيره، جاتني الخبز كبير. بسم الله. برد. كنت كليتو باش يلاه كان سخون كان غيكون واعر. You're back. المهم تعطلت، المهم ما تلاحظوش الفرق، انايا تعطلت، ولكن راه باش كنهضر معكم راه كانوا 7 وشي حاجه، دابا 10:30. Normalement خاصني نمشي نعس، ولكن normalement في الدماغ ديالي انا كنت غندير more stuff، so نحاول نطبق باش نحيدو الكسل. So قلت لكم مشيت داير لكم الشغل ديال، قبل ما نقول لكم شنو درت، دير شغل ال influencers مع المراية داك الشيء، زعما it's better، I don't know if it's better. سقيت هادشي، انا I can't، انا ما نقدرش نطول معكم في هادشي. Anyways، مشيت دوشت، هضرت مع my family، تعشيت، كليت، كملت داك ال bocadillos، فرشختو، شربت الميها وكليت some fruits كانوا عندي وصافي. كيف قلت لكم، yeah، shower، plans وال plan كان غندير، كنت غادي نمشي نعس، ندير معكم فيديو ونمشي نعس. قلت دابا انتي productive productive، وغدا غنبغي، لان كنت باغا نساليكم ولكن الليل الظلام ما غيبان والو، so غدا بغا نفيق بكري نكون واجده، خصنا نفطرو بكري مع 8، so نحاول نفيق مع ديك 7 ونساليكم وندوركم معايا. So خصني نخلي كلشي واجد. صباح الخير. 8:32، فايقه مروحه. غنلبس الكبوط اليوم حيتاش البرد، وانا اصلا صباحا مروحة as you can hear from my voice. Normalement غادي نفطروا بحال البارح. البارح ما وريتكم والو لحقاش اصلا غادي مزروبه، كان كلشي سالا الفطور. قلت لكم حتى 9 شي حاجة عاد خرج، كان كلشي سالا الفطور وانا مازال ما تحركتش. Let's see، ما قال لك مع 8:30، let's see واش سبقوني ولا لا. والله ما سخيت فكركم. المهم كنت غنسى هذه مع كنت خليتهم على اساس الصباح غادي نقاد وجهي، but at the end I don't want to، بغيت وجهي يبقى مرتاح. والله الا شي واحد طنطنها السمع بزاف د الماء عليها، واقيلا هادشي ثقيل. يا ربي ما نكون نسيت والو. غنراجع من تحت ال bed. So انا غير على قبل نهار ما متقله اختي، متقله. غنمشي للطوموبيل نحط هادشي. Anyways.